صوتك اريد انام. ايه كان ايش عندك انت؟ النفس اللي يصعد واللي ينزل، يصعد واللي ينزل. لا صدق بعد روحي. عواد. حبيبي، اموت عليك والله. كان ايش عندي غيرك اني؟ تشافت بيك، شافت بيك. ايه هاي. حبيبي حبيبي، فديتك. مروان مروان، تعال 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 بابا، اريدك تروح النجم، النجم قاعد هناك، اعطيك كلمة. تعرف شو تقول له؟ قل له النانو، النانو مالتنا بابا، قل له النانو وقعت يمكن انكسرت. شوف بس لا تقول له كرار، قل له. لا. بس تقول له تجينا للغرفة ركض. ماشي، انا حاطه في الراوتر راح يجي لك الانترنت وماشي. قل له ما ادري، قل له النانو وقعت من الهواء ما ادري شنو. وتعال بسرعة، يلا اركض. وقتها حتى رصيد ماكو. الو. نجم نجم، النانو فوق وقعت. بس لا انت وقعته. لا لا مو. وقتها هسه من وقعها؟ ما تدري من وقعها؟ وقتك. الظهري هذا تقول من وقعها؟ في نانو يوميا واقع. يلا مروان، ايش يسوي هسه؟ خليه يصعد، وانا راح احفر على الباب مال السطح. تحترق مش مش. ما عليك، انت خليه يحترق لك، روجنا اللي ما يخليني. ماشي؟ انت منطقتك الف. هاي بعد لا تحكي، لا تقول لك انا راح أروح، ماشي؟ انا راح احفر على الباب واجي، ماشي؟ انت انا. يلا روح حطها بالشمس، اليوم احرقك، اليوم احرقك حرق اليوم. اوبا. يا بيه، شنو هذا؟ تحرق حرق، نسيت ان على نفسه. ها؟ ممكن شبابي هذا؟ ما غير مروان سوى له لعبه. شنو هاي؟ يلا تفضل. وقت مروان. وقت مروان الباب الباب. وقت مروان الباب الباب. وقت افتح الباب احترقت. مروان ضغط عليه الباب. ولك راح احترق. عوفه خليه يحترق بالشمس، ما عليك. انا اللي يحترق. ايه خليه فوق السطح، لا تفتح له الباب. ماشي؟ هسه خليه نص ساعة هي تفتح له الباب، نخليه يحترق حتى يتوب. ماشي؟ يلا انا نازل، لا تفتح له الباب ما. لا. يلا. مروان افتح الباب مروان. بس تحترق. احترقت مروان. مروان افتح الباب مروان. وين مروان افتح الباب. افتح الباب ايش بيك؟ طيب لو افتح لك الباب. وين تفتح؟ هاي تفتح. والله مو انا. والله. من اللي دزك عليه؟ والله ما عليك، كرار قال اعطيك الف وتقفل الباب على النجم. كرار قال لك؟ ايوه. باو عليه. تروح هسه الكرار، اول شيء هاي 5 لك، بعطيك بعد 5. تروح تقول للكرار نجم صوت ماكو يمكن مات، صار بيه شيء. تخليه يصعد لفوق، انا راح اختلي هنا. تخليه يصعد لفوق واقفل الباب. 10 يصيرون عندك. افتهمت؟ قول له يمكن صار بيه شيء. اركض يلا. راح اختلي هنا انا. الكرار الكرار يمكن نجم مات فوق السطح، خلينا نروح نشوفه. يلا ولك نروح نشوفه. نسيت ما فتحت الباب انا. هذا بس لا صدق صار بيه شيء. انا عندي تقفل الباب عليه، لك ما تقول هذا اخوي يحترق. ابقى فوق. والله عليه، ممنوع تفتح الباب الكرار. واذا تريد فلوس انا اعطيك، اذا حرقه مثل ما حرقني. يلا. نحسب الفلوس ايش قد وشوف كرار لا يعطيني 5 على مود افتح الباب.